ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إنك من الله يا عزيز يا غفور يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث ربنا اصرف عنا عذاب جهنم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم اهدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Sudah mia.